بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسل الله ثم أما بعد. إخواني أخواتي، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. حياكم الله جميعا إلى هذا اللقاء رقم 24 من مدارس السبت. مدارس السبت لتعليم المبشرين المسيحيين دينهم من الألف إلى الياء. شرعنا في المقارنة بين يسوعهم ومحمدنا صلى الله عليه وسلم، المقارنة التي يظن جناب الدكتور القس أشرف عزمي بأنني لا أستطيع إجراءها، وها أنا اليوم في الحلقة الخامسة وربما تحتاج إلى سادسة وسابعة في هذه المقارنة. بداية أود أن أؤكد بأننا لا نقارن بين عيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم، فقد نهينا عن التفضيل بين أنبياء الله تبارك وتعالى، إنما نقارن بين يسوع بحسب المعطيات الكتابية وبين محمد صلى الله عليه وسلم. وما تسمعونه من إساءات إلى يسوع عليه الصلاة والسلام فإنما هي سبب من أسباب رفضنا للكتاب المقدس، لأنه أساء إلى نبي كريم عليه صلوات ربي وسلام. جناب القس الدكتور أجرى مقارنة في 5 موضوعات بين يسوعهم ومحمدنا صلى الله عليه وسلم. تحدث عن النبوءات، تحدث عن آخر كلمة قالها قبل وفاته، تحدث عن الاعتراف بالخطأ والذنب، وتحدث أيضا عن علاقته بالخصوم وعن علاقته بالنساء. الموضوعات الثلاثة أجبناها في حلقات سابقة، ونحن اليوم بصدد المقارنة الرابعة، العلاقة مع المرأة، ثم سننتقل بإذن الله عز وجل إلى علاقته مع الخصوم لنجري المقارنة التي يظن جناب القس بأننا لا نجرؤ عليها، لأنه لا يعلم ثقتنا في ديننا وتمكننا فيه بعكس ما هو يعتقد. من هي المرأة؟ من هي المرأة في حياة محمد وفي حياة يسوع؟ المرأة هي الزوجة، المرأة هي الأم، المرأة هي الأخت، المرأة هي التي نعاملها في حياتنا اليومية ممن يعيش حولنا. هنا تجد فقرا شديدا فيما يتعلق بيسوع، فلا زوجة ليسوع ولا بنت ليسوع ولا حماة ليسوع، ولا نكاد نجد إلا النذر اليسير عن علاقة يسوع بأمه. لو تتبعت الأناجيل كلها، ما هي القصص التي تحكي لنا عن علاقة يسوع بأمه؟ لا تكاد تتجاوز أصابع اليد الواحدة. وهذه النماذج النادرة والقليلة سترى فيها ما لا يسرك جناب القس. لكن دعونا نبدأ بما تفضل به جناب القس. هل هيبني العيلة بتاعتي ولا هيدمر العيلة بتاعتي؟ هل هيقول لي حب مراتك ولا هيقول لي اضرب مراتك؟ هل هيقول لي اكرم والديك ولا لا؟ أكرم أباك وأمك. هذه ليست سيرة للمسيح عليه الصلاة والسلام، إنما هي تعاليم. إذا أردت جناب القس أن تجري مقارنة بين تعاليم يسوع وتعاليم محمد صلى الله عليه وسلم بشأن الوالدين، فإننا نستطيع أن نقدم مقابل كل نص تذكره ما لا يقل عن 10 نصوص عن النبي صلى الله عليه وسلم في إكرام الأب والأم. لكن دعني أقول لك شيئا لا تستطيع جوابه. لدينا مزية في العلاقة بين الأب والابن ليست موجودة في كتابكم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. هذه وصاة من النبي صلى الله عليه وسلم بالأب الكافر، أو هي في القرآن الكريم من الأب بالأب الكافر. فيأمرنا الله عز وجل أن نحسن العلاقة معه حتى ولو كان كافرا، حتى لو كان يحاول يجاهد
ليصد ابنه عن الإسلام ويرجعه إلى الكفر. دعني أزعم بأن مثل هذا النص غير موجود في كتابكم. العلاقة مع الأب الكافر، هذا النص وهذه الوصاة لا تجدونها في كتابكم. لماذا جناب القس لم يجد ما يتحدث فيه عن علاقة يسوع بوالدته؟ كما قلت، لأن المعطيات قليلة جدا جدا. نبينا صلى الله عليه وسلم ماتت والدته وعمره 6 سنوات، ومع ذلك لربما نجد أكثر مما نجد في يسوعهم الذي يزعمون بأن أمه ماتت بعد حادثة الصلب. نبينا عليه الصلاة والسلام كان يسافر مسافة 80 كيلو عن المدينة المنورة فقط ليزور قبر أمه، فقد استأذن ربه في زيارتها فأذن له، فكان يزورها ويبكي عليه الصلاة والسلام عند قبرها شفقة وحنانا ورحمة منه صلى الله عليه وسلم. بالعموم، أكرم أباك وأمك جناب القس. هل كافي هذا الكلام المرسل في الهواء ليدلل على أن يسوع كان يكرم أمه؟ دعنا نقرأ جناب القس هذا النص سويا ونرى هل هذا يندرج في إكرام الأم أم هو نوع آخر. يسوع جالس مع تلاميذه، أمه وإخوته واقفين في الباب يطرقون الباب، أحد التلاميذ يفتح الباب يرى أم يسوع واقفة، يعود فيدخل إلى الداخل يقول: هو ذا أمك وإخوتك واقفون خارجا طالبين أن يكلموك. تتوقع الآن أن يسوع قفز من مكانه وقام للترحيب بأمه وقام بتقبيل يدها ولربما تقبيل رجلها وأجلسها في أحسن مكان، لكن الذي حصل هو غير ذلك. لم يتحرك يسوع حسب النص الإنجيلي من محله أبدا، وقال لهذا التلميذ الذي فتح الباب: من هي أمي ومن هم إخوتي؟ من أمي من إخوتي؟ يتنكر لأمه، ثم مد يده نحو تلاميذه وقال: ها أمي وإخوتي، أنتم أمي وإخوتي. لماذا هذا الموقف جناب القس؟ هل يليق بإنسان أن يتعامل مع أمه بهذه المعاملة الجافة؟ يرفض أن يخرج لاستقبالها وأن يجيب طلبها وأن يكلمها ويقول بأنه من هي أمي ومن هم إخوتي؟ طيب لما لا تعتبرها بدرجة التلاميذ؟ ليش ما تعتبرها مثل التلاميذ؟ في مشكلة. قال: ها أمي وإخوتي، لأن من يصنع مشيئة أبي الذي في السماوات هو أخي وأختي وأمي، وكأنه يقول بأنها لا تصنع مشيئة أبيه الذي في السماوات، لذلك لا يمكن أن يعاملها معاملة التلاميذ. جناب القس، ألا ترى في هذا النص قسوة وجفاء بعكس ما يقوله القرآن عن يسوع: وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا؟ هنا سيطالبني جناب القس يقول: يا منقذ ارجع للتفاسير، وكأنه هو يرجع إلى التفاسير حين يتحدث في الموضوعات التي يدلي بها. متى هنري يقول في جواب سؤالنا، يقول بأن يسوع انتهز هذه الفرصة ليبين أنه يفضل تلاميذه على أقاربه الطبيعيين. في كلمة نسي أن يقولها متى هنري، أرجو أن تكتبها في النص بدلا منه: فضلا عن أقاربه وأمه، لأنه هو ما كانوا أقاربه لوحده، ما كانوا إخوته لوحده، بغض النظر عن معنى إخوته، كانت معهم أمه، فهو يفضل تلاميذه على أمه وعلى إخوته. ثم يكمل متى هنري فيقول: فتلاميذه الذين تركوا كل شيء وتبعوه وتقبلوا تعليمه كانوا أحب إليه من أمه، هذه من عندي، من أمه وأقاربه حسب الجسد. ليش؟ لأن أولئك لم يستمعوا إلى تعليمه، بينما هنا اجتمع هؤلاء التلاميذ إلى تعليم يسوع. وإلا
أخبرني إذا كانت تعتبر بمرتبة التلاميذ، مثل بطرس الذي قال عنه يا شيطان، مثل توما الشكاك، مثل هؤلاء التلاميذ، إذا اعتبرناها بمثلهم ليست أحسن منهم في شيء، ألا تستحق أن يقال عنها أنت أمي وإخوتي؟ ألا تستحق أن يترك تلاميذه ويقوم ليفتح لها الباب ويقوم باستقبالها؟ ألا ترى جناب القس في هذا الموقف ما يتعارض مع النص الذي بين أيدينا والذي يقول أكرم أباك وأمك؟ هل هيبني العيلة بتاعتي ولا هيدمر العيلة بتاعتي؟ هل هيقول لي حب مراتك ولا هيقول لي اضرب مراتك؟ هل هيقول لي اكرم والديك ولا لا؟ أكرم أباك وأمك جناب القس يتعارض مع نص آخر، وهو أحد النصوص القليلة جدا التي تحدثت عن علاقة يسوع مع أمه. في يوم من الأيام دعيت أم المسيح إلى عرس في قانا الجليل، وكان العرس عندهم بيأخذ 3 أيام. المهم هم جالسين في العرس نفذ الخمر، وهذه مشكلة كبيرة وفضيحة لأصحاب البيت أن لا يكونوا قادرين على أن يشربوا جميع الموجودين الخمر. هنا سيقول لك المسيحيون الخمر هنا خمر غير مسكرة، أو يشربون خمرا لكن لا يسكرون. ماشي، ما حنناقش هذه المسألة. المهم انتهت الخمر وهنا سيفضح أهل المنزل. لذلك جاءت أم يسوع فقالت ليسوع يعني ليس لهم خمر، افعل معجزة، اعمل أي شيء حتى يكون لهم خمر. قال لها يسوع ما لي ولك يا امرأة، ما لي ولك يا امرأة. يا امرأة ما حتوقف عند يا امرأة التي قيلت للمرأة الزانية، قال لها أيضا يا امرأة، وأيضا قد كررها مرة أخرى لأمه وهي على الصليب. لن أتحدث عنها لأن الدفاعيين من اللاهوتيين يقولون العرف عندهم كان يسمح أن يقال للأم يا امرأة بخلاف العرف الموجود عندنا. لن أتحدث عن هذا الموضوع، لكن انظر إلى جرس العبارة، إلى العبارة بتمامها. ما لي ولك يا امرأة، لم تأتي ساعتي بعد. ما حانت ساعتي، وقت إظهار المعجزات لم يأتي بعد. مالي ومالي، سيبيني في حالي، بغض النظر عن قوله يا امرأة. هل من عادة جناب القس الدكتور أشرف عزمي أن ينادي أمه فيقول لها ما لي ولك يمه، لم تأتي ساعتي بعد، أنا مشغول الآن مش فاضي، عندي رسالة دكتوراه، عندي حلقة بدي أرد فيها على منقذ السقار لا قدر الله، لأنه هو ترك الرد على حلقاتي من 6-7 أسابيع، بطل يرد على أي شيء أنا قلته. هل تفعل هذا جناب القس مع والدتك؟ أنا أظن وأنت رجل كريم بأنك لا تفعل هذا. جناب القس طبعا حيقول لي راجع التفاسير يا منقذ. راجع، اسمع ماذا يقول المفسر متى هنا عن قول يسوع ما لي ولك يا امرأة، ساعتي لم تأتي بعد. يقول عاتبها على ذلك، كان هذا عتابا من يسوع لأمه. العتاب نفسه ما لي ولك يا امرأة، لقد خاطبها بقوله يا امرأة وليس يا أمي. هذا يجب أن نذكرنا بحقيقة من ناحية ضعفنا. لقد قصد من ذلك الآتي. ما القصد؟ عتاب لأمه لتدخلها في موضوع مختص بقدرته الإلهية ولا يتعلق بها على أي حال، على رأي أهل الخليج لأنها تلقفت عليه، ملقوفة، هكذا يقول أهل الخليج. طيب، لأنها تدخلت في أمر لا يعنيها فكان لا بد أن يعاتبها، فعاتبها بهذه العبارات. عاتبها بهذه العبارات. يعني جناب القس مثلا لو أنت بتتحدث مع والدتك وحدثتك في موضوع من الموضوعات الخارجة عن اختصاصها، حدثتك في ردك على منقذ السقار، قالت لك هذه العبارة غير مناسبة، قل له عبارة ثانية أفضل. هل تقول لها ما لي ولك يا امرأة؟ هل تقول لها هذا؟ لو قالت لك أرى مثلا أن تقول لأولادك أو لزوجتك الكريمة كذا وكذا، هل ستفعل هذا أم تقول ما لي ولك يا امرأة؟ ما علاقتك أنت؟ لماذا تتدخلين في أمر لا يعنيك؟
هذا بحد ذاته يتعارض مع إكرام الوالدين. هذا بحد ذاته لو كان حقا فهو قلة أدب. يعني لو كان ليس من حق والدتك مثلا أن تطلع على أمورك المالية، فإنه من قلة الأدب أن تقول لوالدتك ما لك ولي، ما لك ولي. هنا أيضا يضيف المفسر متى هنري يقول: أن نسمح لأنفسنا بالاستخفاف يجب أن لا تؤدي بنا الألفة التي سمح بها عهد النعمة إلى أن نسمح لأنفسنا بالاستخفاف والازدراء وعدم التوقير للرب. يعني هذا الذي فعلته كأنه ليس فيه توقير للرب، لذلك استحقت منه هذا القيام. كان ذلك تعليما للآخرين من أقاربه بأنه يجب، طبعا وأمه، يجب أن يتوقعوا منه، أن لا يتوقعوا منه إطلاقا أن يضع مسألة أمومتها وقرابتهم له في الاعتبار. كل شيء لحال، كل شيء لحال. طيب في قضية معينة قال: لم تأتي ساعتي بعد، يعني لم يأتي ساعة فعل المعجزات. إن وقت قيامي بفعل المعجزات لم يأتي بعد. لكن هنا مفاجأة، تكملة القصة أنه صنع معجزة وصنع لهم خمرا وشربوا والجماعة انبسطوا على الآخر. طيب كيف تقول لم يأتي وقتي بعد؟ ولذلك توجه هذا الكلام لأمك ثم بعد ذلك تقوم بفعل المعجزة. يقول متى هنري: إن وقت قيامي بعمل المعجزات لم يأتي بعد، غير أنه بعدئذ صنع هذه المعجزة قبل الوقت، لأنه رأى، أراد أن يجبر خاطر أمه؟ لا، لأنه رأى أن ذلك سيوطد إيمان تلاميذه الناشئين. وجد أن التلاميذ حيكون لهم إيمان بسبب هذه المعجزة، لكن ليس من أجل مراعاة أمه. المفسر ويليام إدي يقول: لا يخلو هذا الجواب من التوبيخ. متى هنري يقول عتاب، هنا يقول لا يخلو هذا الجواب من التوبيخ لها، وبخها على ما أظهرت من التعرض لما لا يعنيها، والجسارة على ادعاء أن لها حقا أن تأمره بإجراء عمل ما. يقول في جسارة منها، يعني في غير محلها، كأنه هي صاحبة حق أن تقول لابنها افعل ما تفعل. لذلك استحقت التوبيخ، استحقت التوبيخ. ثم يقول عن عبارة مالي ولك: يشف عن عدم الرضا أن يتعرض الإنسان لما لا يعني. وهذه العبارة وردت في القضاة 11 من صموئيل الثاني 16. عبارة تدل على الرفض، تدل على عدم الرضا. فكأن المسيح قال لأمه: ليس لك أن تشيري علي بما يجب أن أعمله، فهذا بيني وبين أبي السماوي. يعني مثل لو واحد قال لأمه: أنت مالك علاقة في العلاقة بيني وبين زوجتي، ليس هذا من شأنك، ليس لك أن تتدخلي في هذا الموضوع. الموسوعة الكنسية تقول: ما لي ولك يا امرأة، أي أنت إنسانة ولا تعرفين حكمة الله والميعاد الذي حدده. أنت امرأة جاهلة إنسانة ما تعرفين ما بين المسيح وبين أبيه كما يقول النص. إذن هذه اللغة الجافة التي نجدها في العهد الجديد لا تدل على أن المسيح عليه الصلاة والسلام كان يكرم أباه وأمه. أكرم أباك وأمك جناب القس تتعارض مع نص غريب نراه في الإنجيل، وهو يأمر ببغض الأب والأم. لاحظ، ما يقول حبوا المسيح أكثر من الأب والأم، لا، يقول ببغض المسيح، ببغض الأب والأم. دعنا نقرأ النص سويا جناب القس. كانت جموع كثيرة سائرين معه، فالتفت وقال لهم: إن كان أحد يأتي إلي ولا يبغض مسيو، الكلمة اليونانية، ولا يبغض أباه وأمه وامرأته وأولاده وإخوته وأخواته حتى نفسه أيضا، لازم يبغضها، فلا يقدر أن يكون تلميذا.
ماذا يعني هذا جناب القس؟ لا يمكنك أن تكون تلميذا حقيقيا ليسوع إلا إذا أبغضت أباك وأمك وامرأتك وأولادك وحتى نفسك أيضا. هنا سيقول لي لا لا لا، أنتم المسلمون لا تفهمون النصوص المقدسة. كلمة ولا يبغض أباه معناها يعني لا يحب أباه أكثر من المسيح عليه الصلاة والسلام. هذا ما كانوا يقوله المفسرون الدفاعيون جميعا. الكلمة كانت ثقيلة على مسامعهم. كيف المسيح يأمر ببغض الأب والأم وهو الذي يقول أكرم أباك وأمك؟ لذلك جناب القس يقول متى هنري وهو ينقل لنا هذه الصورة: لن يكون مخلصا وثابتا ومثابرا ما لم يحب المسيح أكثر من أي شيء في العالم. مع أن المحبة غير مذكورة في هذا النص. المذكور ميسياو اللي هي بمعنى الغضب، بمعنى البغض، عفوا بمعنى البغض. هو يقلبها إنه معنى النص لا يمكن أن تكون تلميذا إلا إذا أحببت المسيح أكثر من أبيك وأمك. هذا ليس عليه اعتراض، لكن النص لم يذكر المحبة أصلا، ذكر البغض، أن تبغض أباك وأمك، والشرط الوحيد لتكون تلميذا حقيقيا. يقول: فإنه إذا أصبح تلميذا للمسيح يجب أن يبغضهم. الآن ستتعلمون معنى البغض عند فطاحلة التفسير المسيحيين. يجب أن يبغضهم بمعنى أن يحبهم بدرجة أقل نسبيا. إذا معنى يبغض إيش هو؟ أن تحب لكن أقل. وليس معنى هذا أن يصبحوا أشخاصا مكروهين بأي صورة. يؤسفني أن هذا الترقيع غير صحيح. ليش؟ لأنك إذا تتبعت هذه الكلمة ميسياو، إذا تتبعتها في مواضع ورودها في الكتاب المقدس ستجد دائما كانت تترجم إلى يبغض. وردت هذه الكلمة في 41 نص في العهد الجديد، هذه الكلمة اليونانية. طيب كيف ترجمت هذه الكلمة اليونانية؟ كانت دائما كما ترون في الصورة دائما تترجم بمعنى يبغض، والنص أسفل أحد استخداماتها: ولا يبغض أباه وأمه وامرأته. لذلك حينما تقولون بأن يبغض تأتي بمعنى يحب، فهذا في الحقيقة ترقيع، هذا في الحقيقة مجاف للمنطق. مع العلم أن المسيح عليه الصلاة والسلام أصلا لم يتحدث اليونانية ولم يذكر الكلمة ميسياو ولا غيرها، إنما كان يتحدث كلمة آرامية. فإذا أردتم أن تثبتوا فأثبتوا أن اللفظة الآرامية التي استخدمها المسيح كانت تأتي بمعنى يبغض وبمعنى يحب أيضا. أكرم أباك وأمك جناب القس. ألا يتعارض هذا التعليم الجميل مع موقف من مواقف المسيح عليه الصلاة والسلام؟ جاءه واحد من تلاميذه وقد مات أبوه، يستأذنه في أن يذهب لدفن والده. فماذا قال له المسيح؟ نقرأ النص. قال له آخر من تلاميذه: يا سيد، ائذن لي أن أمضي أولا وأدفن أبي. يعني أنا ماشي وراك وأنا واحد من تلاميذك، بس بستأذنك نص ساعة ساعة أذهب لدفن والدي الذي مات، ثم بعد ذلك أعود وأكون تلميذا بين يديك. أنا أتوقع لو قيل للدكتور وهو يلقي محاضرة، قال له أحد تلاميذه في الجامعة، قال له: أريد أن أستأذنك للذهاب إلى دفن والدي، لربما ألغى المحاضرة وذهب بنفسه لدفن والد تلميذه، ولربما طلب من جميع الطلاب أن يقوموا بهذه الخدمة لصديقهم، واعتبر هذا من حسن الخلق ومن اللياقة. هذا ما أتوقعه من جناب القس لأنه رجل كريم. لكن دعنا نقرأ ما قاله النص عن يسوع عليه الصلاة والسلام، وحاشاه صلى الله عليه وسلم. قال له يسوع: اتبعني ودع الموتى يدفنون موتاهم. اتبعني ودع الموتى يدفنون موتاهم. الموتى يعني هؤلاء الذين لم يؤمنوا بالمسيح، دعهم هم الذين يدفنون أباك الميت.
ابقى تلميذا عندي ولا تذهب لهذا الأمر المهم. جناب القس، هل هذا من إكرام الأب والأم؟ نحن عندنا في الإسلام لو مات للإنسان المسلم أبوه الكافر أو أم الكافرة فإنه يجب عليه أن يقوم بكل ما يقتضيه البر. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. قال لك طبعا تتعلم بر الوالدين من كتابك. وصحابي رسول الله عبيدة بن الجراح يقطع رأس أبيه لأنه رفض الإسلام وينال على ذلك ثناء من الرسول. جناب القس، قبل أن تقرأ ما يقوله الجمهور راجع وراهم، يمكن الكلام اللي بيقولوه لا يستحق أن يقرأ. ربما يكون أبو عبيدة لم يقتل والده كما تفضلت قراءة لما كتبه جمهوره. نعم جناب القس، هذه القصة قصة منقطعة الإسناد، وأنت تعلم وقد أريتك كيف نحن المسلمين عندنا علم اسمه علم الرجال، عندنا علم اسمه علم الإسناد، علم الجرح والتعديل، العلوم التي لم تسمع بها المسيحية إلى قيام الساعة. نستطيع من خلالها أن نقوم ونقيم هذه الروايات ونحكم عليها هل هي مقبولة أم لا. هذه الرواية التي ذكرتها انظر ماذا يقول في آخرها: وهذا منقطع، يعني هذا الإسناد منقطع، سقط منه عدد من الرواة أو سقط منه راو، على الأقل سقط منه راو. وعندنا ليس مثل كتابكم، إذا سقط في الرواية راو واحد فتصبح هذه الرواية رواية ضعيفة. أما عندكم فليس عندكم أسانيد أصلا لكتبكم ومع ذلك تعتبرونها مقدسة. إذن رواية قتل أبي عبيدة لأبيه رواية غير صحيحة. ما مش ممكن الله يكون بيناقض نفسه. مش ممكن الله اللي يقول لك انه من البدء خلقهما ذكرا وانثى هو يكون نفس الاله اللي يقول لك مثنى وثلاث ورباع. مش ممكن. مش ممكن الاله اللي يقول لك انه ايها الرجال احبوا نساءكم يجي يقول لك واضربهن واهجرهن. ما علاقة تعدد الزوجات في ذكرا وأنثى خلق؟ هل هذا النص جناب القس يفيد بأن تعدد الزوجات سوءة وأنه حرام؟ خلق الله آدم وخلق له امرأة واحدة، مع أن النص لا يتحدث عن حواء. أنت تعلم أن هذا النص نص مشكل، يتحدث عن آدم. هذا كتاب مواليد آدم، يوم خلق الله الإنسان على شبه الله عمله ذكرا وأنثى خلقه. أنت تعلم ما يقال في هذا وليس هذا يعني محله. طيب، عموما سنفرض أن الحديث عن آدم وحواء. إذا خلق الله آدم وخلق له حواء واحدة، فهل يعني هذا بأن تعدد الزوجات حرام؟ هل يعني هذا بأن تعدد الزوجات سوءة ما كان ينبغي أن تقع؟ ما هي الطريقة التي تستخرجون فيها الأحكام الفقهية؟ ما هو منهجكم في استخلاص الأحكام الفقهية من مثل هذا النص؟ الحقيقة لا أجد في هذا النص ما يجعل تعدد الزوجات شيئا سيئا. طيب، إذا كان الله قد خلق لآدم أنثى واحدة، فلماذا أجازت شريعتكم للرجل أن يتزوج بزوجتين؟ ثم أخبرته إذا كان لرجل امرأتان إحداهما محبوبة والأخرى مكروهة فولدت له بنين، المهم كيف تكون العلاقة، علاقة الأب مع أبناء المكروهة ومع أبناء المحبوبة. طيب، هنا نص يقر هذه العلاقة وينظم لما بعدها. بعد ما تزوج ثنتين، واحدة محبوبة وواحدة مكروهة، ثم بعد ذلك ولد له أولاد، كيف يعامل أولاد هذه وكيف يعامل أولاد هذه؟ إذا كان النص الذي ذكرته يمنع تعدد الزوجات فإن هذا النص يبيح تعدد الزوجات. طيب، أنبياء الله جناب القس
الذين كانوا يعلمون بأن الله خلق آدم وخلق له حواء واحدة، هل كانوا يعددون الزوجات أم كانوا يكتفون لكل واحدة منهم بحواء؟ هنا يخبرنا المطران سليم بسطرس يقول: يعقوب تزوج ليئة ثم راحيل، ويرشدنا إلى سفر التكوين في الأصحاح 29. القانا أحد مشاهير العهد القديم كان له امرأتان. طيب، كانت عادة اتخاذ زوجتين معروفة، يعني في العهد القديم كان كثيرا ما تجد أناس تزوجوا من 2 ومن 3 ومن 4. طيب، ما رأيك أيها المطران سليم بسطرس في هذا الفعل تعدد الزوجات؟ يقول: أباح العهد القديم، أباح مباح أن يتخذ الرجل له إلى جانب زوجته سرية يعاملها كالإماء. كمان هذا غير، في تعدد زوجات وفي أيضا تعدد إماء، في تعدد إماء. طيب، وين ذكرا وأنثى خلقه؟ إذا كان ذاك النص يحرم التعدد، فكيف أباح العهد القديم، كيف أباح هذا؟ أيضا يمضي سليم بسطرس فيقول: عند الكنعانيين والعبرانيين اللي هم ما هم من إسرائيل كان تعدد الزوجات مباح. في زمن القضاة كان للقاضي جدعون 70 ابنا خرجوا من صلبه لأنه تزوج نساء كثيرة. هل فعله حراما؟ هل كان حراما وفعل حراما؟ لا لا، أبدا أبدا. إبصان كان عنده 30 ابنا و30 ابنة. عبدون أيضا أحد القضاة عنده 40 ابن. أما النبي داود عليه السلام فكان له 9 نساء. كان له كم زوجة؟ 9 زوجات. تذكر أسفار الملوك أسماءهم. طيب، هو ما عنده خبر إنه الله خلق آدم وخلق له حواء واحدة؟ ليش هذا النبي له 9 حواءات؟ خبرني ليش؟ طيب، رحبعام حفيد داود ابن سليمان كان له 18 زوجة، ما شاء الله تبارك الله بعيون الحساد، وعنده كمان 60 سرية. أبيا ابنه عنده 14 امرأة. طيب، سليمان، هذا سليمان قصة لوحده، هذا سليمان قصة لوحده. كان له 700 من النساء السيدات و300 من السراري، يعني عنده 1000 زوجة. عندك مشكلة معه؟ ما عندك مشكلة معه، ولا يسمح لك شرعا أن تكون لك مشكلة معه، مع أنه هؤلاء النساء أملن قلبه وراء آلهتهن إلى آخره إلى آخره. المهم، كم زوجة عنده؟ كان عنده 700 زوجة. طيب، ما عنده خبر إنه آدم له حواء واحدة، وهذا سليمان عنده 700 حواء وعنده كمان 300 بالإضافة؟ طيب، هل هذا الفعل مذموم؟ هل ذم الله سليمان على تعدد زوجاته أم على اتباعه لآلهة زوجاته؟ عموما تستطيع أن تقول بأن ذا وذا لم يكن، على الأقل بأنه لم يذم في مسألة تعدد الزوجات. لماذا؟ لأن الرب أحبه. سليمان هذا حبيب الرب، دعا اسمه يديدية. إيش معنى يديدية؟ يعني حبيب الرب، سماه يديدية أي حبيب الرب، حبيب الرب. فهذا الرجل الرب أحبه رغم أنه كان يعبد الأصنام، رغم أنه كان متزوج ل1000 زوجة. أما قرأ ما جاء في التوراة بأن آدم كان له زوجة واحدة؟ كيف فعل هذا؟ كيف فعل هذا؟ أليس هذا مخالفا لما جاء في التوراة كما يزعم جناب القس؟ أيضا هنا نقرأ في للأب دوفو وهو أحد العلماء المختصين في العهد القديم، يقول: حتى عندما كان حكم داود قاصرا على حبرون كان له 6 زوجات، يعني كان الرجل معدد في كل أحواله. أبشالوم اعتدى على نساء أبيه داود، وكانوا 10 سراري، فعل بهن الفاحشة على السطوح أمام كل بني إسرائيل نكالا بوالده. رحبعام اللي هو ابن سليمان كان عنده 18 زوجة و60 سرية، وهكذا. هكذا ترى بأن العهد القديم يمتلئ بتعدد الزوجات.
الأب رولاندوفو يقول: يبدو أنه لم يكن هناك حدود لعدد الزوجات والسراري، يعني في العهد القديم. يعني عندنا في الإسلام مثنى وثلاثة ورباع اللي مش عاجبك، لكن ليتوا أنتم عندكم مثنى وثلاثة ورباع، أنتم عندكم 700 و300 و7 و18 وإلى آخره. يقول التلمود هو الذي يحدد عدد الزوجات، يحدد عدد الزوجات ب4 للرعية و18 للملك. ليش 18 للملك؟ لأنهم كانوا يستخدمون تعدد الزوجات في استرضاء الممالك التي حولهم، في اجتلاب المحبة مع القبائل المنافسة بدل العداوة. فكانت طريقة المصاهرة هي الطريقة الأفضل التي بقي الملوك طوال التاريخ يفعلونها لاستجلاب الرضا بدل العداوة واستجلاب المحبة بدل الحروب. حتى لما تقرأ في تاريخ أوروبا إلى قبل 200 سنة كانت ملوك أوروبا كلهم يتزاوجون من بعضهم حتى لا تكون بينهم حروب. يقول رولاندوفو: في الغالب يكون الباعث الرغبة في كثرة الإنجاب، لا سيما أن المرأة الشرقية سريعة الهرم بسبب زواجها المبكر، ولعبت هذه البواعث نفسها دورا دون شك في إسرائيل القديمة. طيب، ما عندهم نص في التوراة يحرم الزواج، كل القبائل حولهم تعدد الزوجات، شريعة التوراة تتحدث عن أن الزواج المتعدد أمر طبيعي، فبالتالي كان هؤلاء يعددون الزواج. جناب القس، هل أنت أفهم بالتوراة وشرائعها من النبي داود، من النبي سليمان، من قضاة بني إسرائيل الذين بقوا يحكمون لبني إسرائيل ويقضون لهم بحسب الشريعة؟ طيب، إذا كانت شريعة التوراة تجيز تعدد الزوجات، هل جاء المسيح فألغى هذه الشريعة؟ هل قال لا تفعلوا هذا؟ أبدا، ما جئت لأنقض الناموس بل لأكمل. ما مش ممكن الله يكون بيناقض نفسه. مش ممكن الله اللي يقول لك انه من البدء خلقهما ذكرا وانثى هو يكون نفس الاله اللي يقول لك مثنى وثلاث ورباع. مش ممكن. مش ممكن الاله اللي يقول لك انه ايها الرجال احبوا نساءكم يجي يقول لك واضربهن واهجرهن. إذا كان الله قد خلق لآدم حواء واحدة، فلماذا أذن الله في كتابه المقدس في عهده القديم للأنبياء لأن يعددوا من زوجاتهم؟ ولماذا مارس البشر التعدد؟ بداية دعني أقول لك جناب القس، التعدد لا يمكن أن يكون أصلا في الحياة البشرية. لماذا؟ للتقارب الذي جعله الله عز وجل بين عدد الرجال وعدد النساء. لو تأملت مجتمعات العالم كله ستجد بأن هناك تقاربا كبيرا بين عدد الرجال والنساء، وهذا ما يحتم أن يكون الرجل زوجا لزوجة واحدة. لكن من الممكن في هذا التقارب أن تجد رجلا يتزوج بزوجتين. كم نسبة هؤلاء في المجتمع؟ لا يمكن أن تكون أكثر من 1%. لكن حين يختل هذا النظام بمعارك مثل الحرب العالمية الثانية ولا غيرها ويموت الكثير من الرجال، هنا يصبح لدينا ضرورة مجتمعية، ضرورة حقيقية لتعدد الزوجات، لأن البديل سيكون عن تعدد الزوجات هو تعدد الخليلات، تعدد البغايا، وهو ما تراه اليوم في الغرب الذي تعيش به جناب القس. دعنا جناب القس ندخل إلى ما يقوله العلماء حول هذا الموضوع. والديورانت يقول: لا شك أن تعدد الزوجات لائم حاجة المجتمع البدائي. المجتمع الأولي طول التاريخ كان عنده تعدد. ليش؟ لأن النساء فيه يزدن عددا على الرجال. إذن في سبب في وقوع التعدد، ما هو؟ زيادة عدد النساء على الرجال. ليش؟ بسبب الحروب. طيب، كان لتعدد الزوجات فضل في تحسين النسل أعظم من فضل الزواج من واحدة. هذا ما يقوله والديورانت، هذا على ذمة والديورانت.
يقول استطاع تعدد الزوجات أن يطول بقاؤه بين الشعوب الفطرية كلها تقريبا، بل بين معظم جماعات الإنسان المتحضرة. إذا كل العالم بمختلف شعوبه وطوائفه كان يمارس تعدد الزوجات. فهل أنتم أفهم من هذا العالم بجميع شعوبه؟ يقول كانت مزية للأمم الغنية أو عند الطبقة الغنية كانوا يكثرون من تعدد الزوجات. أما سواد الناس يعني عامة الناس فلا يجاوزون الزوجة الواحدة، لكن ماذا يفعلون في مقابله؟ يخففون وطأة ذلك على نفوسهم بالزنا. إذا أنت تشعر بأن هناك أحيانا حاجة عند كثيرين من الناس إلى أكثر من زوجة. بعض الناس يمارسه بالحلال، وبعض الناس لا يقدر عليه فيمارسه بالحرام. المطران سليم بسطرس يقول إن تعدد الزوجات في العهد القديم، الكتاب المقدس تبعكم، ولدى بعض الشعوب القديمة هو ظاهرة اجتماعية لها أسبابه. أول الأسباب زيادة عدد النساء وبخاصة بسبب الحروب. 2. منع الرجل في بعض الحضارات من ممارسة الجنس مع زوجته في فترة حملها، إذن هو يحتاج إلى زوجة أخرى إذا طالت فترة الحمل أو إذا طالت فترات الحيض إلى غير ذلك. طيب يقول أيضا هناك الشهوة، هناك بعض الناس ليسوا متساوين في شبقهم، لذلك قد يكون حلا أفضل من أن يقع الإنسان في الزنا. رابعا المرأة قد تكبر وقد يذبل جمالها، قد تنشغل عن زوجها بأولادها، فإما أن يطلقها وإما أن يتزوج عليها وتبقى الحياة معها. رغبة الرجل في أن ينجب الكثير من الأولاد، والمرأة لها قدرة محدودة على إنجاب عدد من الأولاد، والرجل يحب الأولاد الكثر، فبالتالي كان الناس يسمحون بتعدد الزوجات. الأثرياء يريدون أن يستمتعوا بدنياهم، يريدون أن يتزوجوا. لهذه الأسباب عالميا كان تعدد الزوجات شرعة موجودة في كل شعوب العالم. المستشرق إيميل درمنغم يتحدث عن المسلمين، يقول الذي لا ريب فيه هو أن تعدد الزوجات مع مساوئه التي لم ينكرها النبي ولا الشعراء، من بينها أن يميل الرجل إلى إحدى الزوجات على حساب الأخرى. ولا أحد في الشرق ينكر أن هناك مساوئ لهذا الأمر، لكن ينظرون إليه بالغالب الأعم. الغالب الأعم حسناته أكثر أم سيئاته أكثر؟ يقول من شأنه إلغاء البغاء والقضاء على عزوبة النساء ذات المخاطر في الوقت الواحد. يقول ما هي المشكلة التي يحلها تعدد الزوجات؟ أولا ليس هناك من داعي للزنا، فأنت تستطيع أن تتزوج امرأة ثانية خير من أن تزني، الشريعة تبيح لك ذلك، فهذا حل لك يمنعك من ممارسة الزنا. هذا رقم واحد. القضية الثانية لا يبقى في المجتمع امرأة إلا ولها زوج. أنت تعلم جناب القس خطورة أن يكون في المجتمع نساء بلا زوج. عندنا مجتمع يتكون من 1000 رجل و1001 امرأة، في امرأة زائدة. إما أن يتزوج رجل امرأتين ثم بعد ذلك يصبح الجميع أصحاب زوج، وإما أن يتزوج كل رجل بامرأة وتزيد عندنا واحدة. هذه الواحدة قد تصبح مباءة تهدد الأمن في المجتمع كله جناب القس. هنا تظهر حكمة الشريعة. يواصل المستشرق فيقول من المزاعم الباطلة أن يقال إن المرأة في الإسلام قد جردت من نفوذها زوجة وأما كما تذم النصرانية. يقول هذا الكلام غير صحيح، هذا الكلام غير صحيح، فالمجتمع المسلم ليس كذلك. هنا نعود مرة أخرى إلى هنري كاستري، يقول عن الغربيين بالغوا كثيرا في مضار تعدد الزوجات عند المسلمين، إن لم نقل إن ما نسبوه إليه من ذلك غير صحيح. يقول هذا الكلام الذي ينسبونه إلى تعدد الزوجات في الإسلام غير صحيح. إن كانت تلك الرذائل أكثر منها في الغرب، يقول لست أدري إن كانت الرذائل التي يتهمون الرجل بأنه ظلم المرأة أو المجتمع ذكوري يقول ما أدري هل هي في المجتمع العربي أكثر
أو في المجتمع الغربي أكثر، بل تلك وصمة ألصقت بالإسلام بواسطة السياح الذين يرون أمرا في فرد فيجعلونه عاما من غير تثبت فيه. هذه مغالطة التعميم الخاطئ. ولولا هذا التعميم السطحي لما وجدوا شيئا يملؤون به مؤلفاتهم. بده يكتب حاجة غريبة عن المجتمع المسلم فيتحدث عن تعدد الزوجات، مع أن عدد المعددين في المجتمع المسلم ولا في أي مجتمع يسمح بتعدد الزوجات لن يتجاوز 1 أو 2%. ليش؟ بطبيعة عدد النساء وعدد الرجال، وعندما تختل النسبة ينبغي أن يزيد هذا العدد حتى لا تبقى امرأة في المجتمع بلا زوج. ثم يقول كاستري: الواقع أن الرذائل الفاضحة موجودة في كل أمة. إذا تحدثت أنه بعد الرجال أهمل الزوجة الأولى فهذا صحيح، موجود عند المسلمين وموجود عند غيرهم أنه يهمل زوجته لصالح عشيقته. إذا تحدثت أن هناك ضربا أو ظلما للمرأة في مجتمعاتنا المسلمة هذا واقع موجود، لكن مثله وأمثاله بلغة الأرقام والإحصاءات في مجتمعاتكم أيضا كما سبق أن أخبرتك في حلقة سابقة. يقول: الواقع أن الرذائل الفاضحة موجودة في كل أمة، ولقد يقع منها في باريس ولندن وبرلين أكثر مما يحدث في الشرق بأجمعه. إيش رأيك؟ ما يقع في عواصمكم في حواضركم أعظم بكثير مما يقع في كل بلاد المشرق. والجوراند أيضا يتحدث: لماذا هناك تعدد زوجات؟ يقول: تلك الشعوب تزدري المرأة العانس، المرأة التي لا زوج لها، والمرأة العقيم. طيب إيش الحل؟ الحل أن تسمح لها أن تكون زوجة ثانية. ثاني الأسباب أن الرجال يميلون إلى التنوع. يقول: هناك أمر الرجل يحب أن يكون له أكثر من زوجة، فبالتالي إما أن يعدد بالحلال وإما أن يعدد بالحرام. ثم يقول: النساء يكتهلن بسرعة في المجتمعات البدائية. لكنه ينقل أمرا جميلا، يقول: بل إن النساء أنفسهن كن أحيانا يحبذن تعدد الزوجات. يقول: حتى يباعدن بين فترات الولادة ودون أن ينقصن عند الرجل شهوته وحبه للنسل. يقول: هناك أسباب مجتمعية. في بعض المجتمعات المرأة تحب أن يكون لها شريكة في زوجها. ليش؟ يقول: حتى تخف عليها الأعباء الزوجية والأعباء المجتمعية، وحتى تستطيع أن تبقى زوجة سوية في زواج سوي في مجتمع سوي ولو كان هناك من يشاركها في زوجها. إذن جناب القس، هكذا ترى بأن الحضارات كلها كان فيها تعدد زوجات وكان له أسبابه الموضوعية. والسؤال: في المجتمع المسيحي هل مورس تعدد الزوجات؟ هل كان هناك تعدد زوجات؟ أم أن المجتمعات المسيحية ليس فيها أي تعدد للزوجات؟ ما مش ممكن الله يكون بيناقض نفسه. مش ممكن الله اللي يقول لك انه من البدء خلقهما ذكرا وانثى هو يكون نفس الاله اللي يقول لك مثنى وثلاث ورباع. مش ممكن. مش ممكن الاله اللي يقول لك انه ايها الرجال احبوا نساءكم يجي يقول لك واضربهن واهجرهن. دعنا جناب القس نلقي نظرة على تاريخ المسيحية وتراثها لنرى هل كان هناك تعدد. دعنا نبدأ بالقديس كيرلس الأرشليمي في القرن الرابع الميلادي. يقول: لا يحتقر المتزوجون مرة واحدة أولئك الذين يعقدون زواجا ثانيا. إذا أنت تتزوج واحدة فقط لا تحتقر من يتزوج امرأتين. ليش؟ هناك مبررات تجيز التعدد. إن ضبط النفس لأمر نبيل يدعو إلى الإعجاب. في كثير من الناس لا يصبر على زوجة واحدة فلذلك يميل إلى التعدد. إذا منعته يقع بالزنا. يقول: الزواج الثاني مسموح به للضعيف لكي لا يسقط في الزنا. إذا هناك ضرورة في حق بعض الناس تبيح عند الأب كيرلس الأرشليمي تبيح له أن يتزوج امرأة ثانية. كيف يقول كيرلس الأرشليمي
بجواز تعدد الزوجات، وهو يعلم أن الله خلق آدم واحد له حواء واحدة جناب القس، وفق الفقه الذي قدمته لنا. الأب كيرلس الأورشليمي لا يجد دليلا يمنع من تعدد الزوجات. في عام 1618 جناب القس إلى عام 1648 وقعت حرب بين الكاثوليك والبروتستانت، كانت حربا هائلة مدمرة تسمى حرب 30 عاما. في ألمانيا بس فني ثلث السكان، ثلث السكان قتلوا على يد رسل المحبة والسلام، أبيدت قرى بكاملها، لم يبقى أحد من السكان. من الذي قتلهم؟ القاتل من رسل المحبة والسلام، والمقتول من رسل المحبة والسلام. في نهاية الحرب دائما تحصد الرجال أكثر مما تحصد من النساء، كان عندنا عدد من النساء كبير وعدد الرجال قليل. ماذا فعل الأمراء المنتصرون ليسدوا هذه الفجوة المجتمعية؟ طالبوا بتعدد الزوجات، بل طالبوا الكنيسة نفسها برجالها أن تسمح لهم بتعدد الزوجات وأن يتزوجوا. لماذا؟ للقضاء على اختلال مجتمعي قد حصل. إذن كيرلس حكى لنا عن اختلال شخصي يؤدي إلى السماح بتعدد الزوجات، وهنا حالة مجتمعية تفرض عليك تعدد الزوجات. أي مجتمع محارب سينقص فيه عدد الرجال بشكل كبير، وهذا حصل في ألمانيا أيضا بعد الحرب العالمية الثانية. حينما تمنع تعدد الزوجات ما هي النتيجة؟ ظل الفرنسيون القرون الطوال يخففون من وطأة الاقتصار على الزوجة الواحدة بالزنا. عندما تمنع عنه سبل الحلال فأنت تلجئه إلى الحرام، كما تخفف منها أمريكا اليوم بالطلاق، يتزوج في كل يومين واحدة ويطلقها، وهكذا من أجل أن يعدد، لكن ضمن إطار مقبول شرعيا أو اجتماعيا. يقول على أي حال ازدهر الزنا في فرنسا في القرن 18، وكان الناس يغضون عنه عموما، يعني كل الناس مبتلاه بهذا الزنا، لذلك لا أحد يعيب على أحد، ما أحد يعيب على أحد. ما السبب؟ أنهم لم يستطع كثير من هؤلاء أن يصبروا على زوجة واحدة. يقول معاصر لذلك الجيل إن 15 نبيلا من بين 20 الذين تراهم في البلاط يعاشرون نساء لم يتزوجوهن. 15 من 20، كل هؤلاء يمارسون تعدد الخليلات. ثم يقول كان الظفر بخليلة أمر لا غنى عنه للمركز الاجتماعي كحيازة المال سواء بسواء. في تلك المجتمعات الأرستقراطية كان شيء طبيعي أن يكون للرجل أكثر من زوجة. هكذا كانت المجتمعات المسيحية جناب القس. لكن العجيب هو ما ذكره ويل دوران عن مدينة ألمانية وهي مدينة مونستر. هذه المدينة مدينة فريدة من نوعها، كان يقودها رجل اسمه جون لايدن، تقريبا هذا الكلام في عام 1530. هذه المدينة أعلنت العصيان على النظام الملكي القائم حينذاك، فمما أجازه جون لايدن هذا أجاز تعدد الزوجات، حتى تتهم هذه المدينة بأنها كانت مدينة شيوعية فيها الناس مشاع، فيهم عندهم كل شيء. المهم أجاز تعدد الزوجات، واتكأ في إجازته على أن الكتاب المقدس يبيح ذلك. حصلت ثورة على هذا الملك جون لايدن أو هذا الزعيم جون لايدن، فقامت النساء وأحبطت الثورة وأعادت هذا الزعيم إلى عرشه على هذه المدينة. ليش؟ لأن تعدد الزوجات الذي فرضه على الرجال رغم كراهية المحافظين كان له حسنات استشعرن بها، لذلك قمنا بالدفاع عن هذا الزعيم وأعدنه مرة أخرى إلى كرسي الحكم. لكن ليتهن لم يفعلن ذلك، لأنك لو فتحت الصفحة اللي بعدها في قصة الحضارة المجلد 24 صفحة 107 ستقرأ
كيف ذبح النساء والأطفال والرجال في هذه المدينة بعد ذلك على يد رسل المحبة والسلام. لكن ما أن هذا الموضوع خارج عن موضوعنا ندعه إلى وقت آخر. هكذا جناب القس ترى بأن المجتمعات المسيحية كانت دائما تلجأ إلى تعدد الزوجات عند وجود اختلال اجتماعي معين أو اختلال شخصي معين. بل رأينا المبشرين في أفريقيا يدخلون إلى قرى أفريقية وثنية فيها تعدد الزوجات، الرجل يعدد 40 و50، فيدعونه إلى المسيحية. يقول لهم: هل ستسمحون لي أن أبقى معددا؟ يقولون له: نعم، يجوز لك ذلك. فيدخل في المسيحية ويبقى معددا للزوجات. لما يفعل المبشرون هذا؟ لأنهم لا يملكون الفقه الذي يملكه جناب القس أشرف عزمي حين زعم بأن قوله رجلا وامرأة خلقهم، يعني ذكرا وأنثى، في أول البشرية، هذا يمنع تعدد الزوجات، لأنهم لا يعلمون هذا الفقه، فهذا الفقه خاص بالقس أشرف عزمي. هكذا ترى جناب القس أن تعدد الزوجات الذي أباحه الإسلام كان خيرا للبشرية من تعدد الخليلات الذي ينتشر في المجتمعات المسيحية. هل هيبني العيلة بتاعتي ولا هيدمر العيلة بتاعتي؟ هل هيقول لي حب مراتك ولا هيقول لي اضرب مراتك؟ اضربوهن واهجروهن. جناب القس، أعدك أن يكون هذا موضوعا للحلقة القادمة من مدارس السبت لتعليم المبشرين المسيحيين دينهم والإسلام، لتعليمهم الدينين من الألف إلى الياء. لقاؤنا يتجدد بإذن الله. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.